Azul fellawen حبيباتي، صباح الخير، صباح النور. واش راكم؟ ان شاء الله كاع ملاح، بصحة جيدة يا رب. ان شاء الله la vidéo كاينو اكون تفدير كله سخير لنا الصحة يا ربي. بسم الله، نبداو على بركة الله. حبيت نقول لكم جمعة مباركة حبيباتي. شوفوا، جبت شوية خضرة دوك نستفها معاكم. انا خضرة يا البنات ما نغسلهاش، نمسحها برك، نستفها كاع في السلات هذوك تاع فريجيدير، نديرها داخل الفريجيدير. نشري هكذايا كل حاجة نجيب منها شوية شوية، كي تخلص لي نعاود نزيد نجيب. شوفوا يا البنات، والله الخضرة هاد الايامات هاي تشهي، ممسومة هاي مليحة بشوية. شوفوا شوية شوية كامل دوك نستفها معاكم. شوفوا، نقيها كامل، نحيلها كاع هادوك الزوائد هكذايا ونخبيها. يا غاونتي دوغي تشطحن الخضرة ثورة تستفى غير كل فريجيدير كاينه مخدمه وتتسيري ضغاره متسحه كاني تخم غير كل السلاثاكي، ومن بعد تيك على خاطش ما تسير ذمتت تخسر بالخف، surtout ثين تستخدم راه تمتم تخسر بالخف. مسح متسكاني خدم متسكاي كسم تساكو زيادة نير كلي طوماطيش. هاد الايامات يا البنات طيبة ما شاء الله. شوف، انا كي نلقاها رخيصة نجيب ندير العوله تاع la sauce تاع بيتزا كما قلت لكم دائما. دوك نستفوها ونديروا شوية طعام تاع قبايل، ندير لكم بسبوسه ما شاء الله. اقعدوا معايا حتى الاخر، ما تروحوش بعيد. قيمة ثما تاكارا ان شاء الله كنت عجبت la vidéo ياكينو اتسفيدم تتسيس يا لو كان شوية ديري. المهم تعجبت la vidéo ياكي اي تخدم ال j'aime اكذا commentaire اكذا ال partage، فضلا وليس امرا. دوك نستفوه. شوف كيفاش استفتها كامل يا البنات. والبطاطا، même البطاطا والبصل نشري كيف كيف، شي حوالي 5 كيلو. كما تعرفوا البطاطا هاد الايامات هاي دير 8000 يا البنات، كي ترخص نجيب على ضربه. شوفوا، عندي شوية عدس شمختها، نحيت لها هذاك القشور. عندي شوية شحمه اللي يا اخي كي تجيبوا اللحم تجي هذيك الشحمه هكايا في الطرف، غسلوها وديروها في congélateur، ديروا بها هكايا المراقي نهار كيما ديروا شحم ولا دجاج. انا هاد الطعام تاع اليوم بدون لحم بدون دجاج. فيد نخدم سكسو القبايل هكا مامي تخدمنا جيدات غزيك. درت هذيك الحبة بصل تقلات لي bien مع هذيك الزروديه، وضفت les épices. عندي شوية قزبر، شوية فلفل كحل، شوية ملح، شوية فلفل عكري حلو، شوية مغرفه la sauce tomate. كي تقلى لي كلش مرقت يا البنات بالماء طايب. دوك نديرو هذاك الحميصه، كي ندير هذيك الحميصه باش نضيفو هذاك العدس. والطعام عندي اللي تحب الوصفة بالتفصيل عندي في القناة. انا نديرها لكم هكذايا vite vite، ن partager معاكم واش درت لوليداتي هاد الجمعة. والله يا البنات كما قلت لكم بالجمعة essayez كيفاش ديروا هكايا حاجة تلموا فيها بناتكم فوق الطابله وتقعدوا على تكسرا هذيك السمانه complet، هما جري جري جري. بصح في ال week-end هكذايا essayez كيفاش ديروا هذاك الجو العائلي كما نقول لكم دائما، surtout اللي عندها البنات كيما انايا تقول لي. انا هذا هو الاحساس تاعي البنات، وما نعرفش نتوما كيفاش تخمو. كايني دائما كي وانتي تقرا، surtout تي حداين فيك مثاسنت الحنان، فيك مثاسنت الحماله، فيك مثاسنت كايني مومي تزمرمد، parce que تروحو خا من مدن مسكينه ça dépend ما تفنا السفارة دايا يتخميمه كايني دائما. شوفوا يا البنات، الطعام كما قلت لكم انا حنا تاع الفتيل تاع الدار ما نديروش دائما هكاك، ما نعاودولوش زوج خطرات ثلاثة خطرات، نعاودولو غير خلاص ويكون واجد. شوفوا يا البنات، دوك ضفت هذيك العدس، شوفوا كيفاش جا. كي عاودت له الخطرة الاولى درت له التفويره ال deuxième وها واجد. شوفوا هذاك تاع الشعر كيفاش جا ما شاء الله. والله غير شريته من ال marché يا البنات، جا خشين وجا شباب، جا ما شاء الله. شي تقول هذاك اللي نفتلوه في الدار، جا روعه. والله غير جا بنين يا البنات. تجربوا هكذا على طريقتي وتشوفوا، جي بنين هايل مع فلفله حارة. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة حبيباتي، شهية طيبة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي اديمها نعمه واحفظها من الزوال. نقول مثلا كي في الزيد انا الشكيت ديك هذيك قبل في نخدم نتسكسو ياكي زرانتش ولا تهضره. والله رضا الزيدان اما الشكيت خير ما تخمط صويا زيت. شوفوا، شوية زروديه، شوية لفت، شوية قرعه، شوية حميصه، شوية عدس، يجي ما شاء الله. كاش نهار يا البنات ندير لكم هكذاك طعام بهذيك لوبيا من العيون، هذيك لوبيا الصغيرة يقولوا لها لوبيا من العيون، ستقبايلي تقارناس لوبيا من العيون، يتفضل الزيدان اشكي. دوك من قبل ما يفوتني هنايا، شوفوا البسبوسه واش درت. درت كيله تاع السكر ودرت 3 كيلات تاع الماء، درتهم فوق النار يطيب لي. وهنايا عندي جوج حبيبات تاع بيض، قرصة ملح، فنجان تاع السكر، فنجان تاع الزيت، وفنجان تاع الحليب. كي تكيلو مع الاول اللي تكيلو بها مع الاول كملوا حتى الاخر. كي يضربوا كلش مع بعض هكذايا هي تم تكمليها. شوفوا يا البنات، عندي كاس فرينه وكاس سميد وكاس ما بين خليط ما بين كاوكاو و noix de coco. شوفوا يا البنات، دوك خلطوا كلش مع بعض. شوفوا هذاك السميد يكون خشين شوية، ماشي هذاك الخشين تاع طمينه، وماشي هذاك الرقيق تاع المعارك، هادي فغدا moyen كان ذا المسكان. والخميره درت sachet ونص، حوالي 15-16 غرام هكذاك تاع الخميره تاع la levure chimique. ودرت كيله تاع سميد وكيله تاع فرينه. تبعوا الطريقة يا البنات، والله واحد البسبوسه جات واحد البنه واحد الريحة ما نحكي لكمش. وهذاك دهنته بشوية زيت ولا ديروا شوية زبدة ودهنوه بالسميد ماشي بالفرينه. ديروها طيب حوالي 20 دقيقة 25 دقيقة، شعلوا لها من الفوق حتى تتحمر لكم. ديروها في الرف الثالث كما نقول لكم دائما. خدمت المستني حوالي 170 180، خلوها طيب وتنحوها. كي تنحوها تصيبوها هكذا يتحمرت الله الله، ديروها تم هذيك الشربات. هذيك الشربات تكون باردة يا البنات. شوفوا كيفاش هاي تتشرب، شي تقولي قلب اللوز ما شاء الله جات تجي سوا. هذيك الكيله تاع العسل تجي سوا، هذاك الشربات يجي سوا. انا كي نحيتو درت له قطرات تاع ماء الزهر. شوفوا يا البنات، ماء تاع الزهر مع هذيك شوية تاع الكاوكاو شوية تاع noix de coco، واحد البنه والله ما نحكي لكم. جربوها وتشوفوا واش راني نهضر، تجي بنينه هايلة. شوفوا يا البنات، تجي خفيفة وتجي طالعه، تجي ما شاء الله. شوفوا شهيتكم في الجنة. السلامة حبيباتي، حملاكم تاتا سطاس سمثير سجمني. باي باي.